ارخص موقع للسفر. حبيت اجاوب على صاحبة التعليق. طبعا بالنسبة لي يعرفني يعرف انه انا قبل نشرت هواي بخصوص اسعار تذاكر الطيران، بخصوص السفر من اوروبا، من العراق، من اي دولة تريد. انا نشرته وراح نرجع ننشر اكثر حتى الكل يستفيد. بالنسبة لي ارخص وافضل موقع للسفر اللي هي Skyscanner. هذا الموقع يسوي لك مقارنة بين جميع الخطوط الجوية. يمكن يجي شخص يقول لك بيجاسوس او مثلا Ryanair او هذا الموقع ارخص. لا اخويا، هذا الموقع يسوي لك مقارنة بين جميع الخطوط وينطيك السعر حتى الارخص من سعر الموقع الرئيسي. يعني هذا الموقع من يسوي لك مقارنة يطلع لك اكثر من شركة وانت تختار الشركة الرخيصة. طبعا اكو شركات مع الوزن، اكو شركات بدون وزن، حسب الشركة اللي انت راح تحجزها عن طريق موقع Skyscanner. طبعا اذا تريدون تعرفون اسعار تذاكر طيران من اي دولة الى دولة، بس اكتبوا لي اسم المطار او اسم الدولة الى دولة واي تاريخ، وان شاء الله راح نبدا يوم الغد يعني باكر بخصوص اسعار تذاكر طيران، ونرجع ننشر مثل قبل بخصوص ارخص تذاكر طيران من جميع الدول الاوروبية. طبعا من تجربه انا احكي لكم اياها، هذا الموقع صار لي 12 سنة او حتى اكثر اني احجز عن طريق موقع Skyscanner، وهواي ناس، ملايين ناس تحجز عن طريق هذا الموقع. فاتمنى اللي يشوف هذا الفيديو يسوي explore، ولا تنسون ال like حتى الكل يستفيد، ولا تنسون الاشتراك بقناه اليوتيوب راح يطلع لنا بالشاشة، واتشرف فيكم جميعا. تحياتي.